تينغ شوينغ افيرغو tonight مولاتي ماريا. What? واش قلت لي باجي؟ الكاليشة واجد. Thank you. Everybody in two house. بلا مزية مولاتي. دارها وحنا خلصوها. وش بيك هبلت؟ حاب تولي الحبس؟ ليلة غني لي الغنية هذيك تاع جاكسون ماكسون تاع Give me the night to you. واو، تعرفها؟ ولاتي راكي ضاربة واحد الكوبا تقولي لي دي كاكا. صون سميرة اي جاية ريشه، لو كان تقول لك وعيط لك كاش واحد ولا بالك تروح وتخليني وحدي معاها. خاطيك. صح. باجي او عيط لك مولاي. هي قلت مولاي ماشي كاش واحد. علاه تقولي لي يحوس عليك مولاي؟ هو ما يحوس عليا حتى واحد. خي حالة يا اخي. باجي سلكتني. ستار. شوف غني لي غنية خاطية ال politique كاع. ما يكون لا خاطرك اللي في قلبك نغنيها لك. تاع معطوب. راكي باغية النوريه تفيقنا وتقتلنا؟ ها؟ هيا روحي للدار وما تخرجيش حتى تفرح هذا الحرب. راني هضرت معاك، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ هي راحت مع من راك تهضر مع الخضرة ولا؟ الباشي من وقتاش راك هنا؟ يا حسرة من رضاعة تاع سنوس وانا هنا. ياك اروح اروح اروح. على بيها كل دورة تقول لي روح هنا ونجي. واه الله غالب. على بالك بلي درت لي مشكل درك. علاه؟ وانت شي دخلك في الوسط دروك؟ وانا كيفاش راح ندير باش نشد فمي درك؟ هاك بن عمي. باجي هاد البنات مين جبتهم؟ من المملكة. علاه ما عجبوكش؟ الله يبارك مولاي عندهم ما يخير، surtout مولات الاحمر هذيك ليش حرام خربن. تعرف تصيدها؟ واش صيدت؟ مولات الاحمر. غيرته. باجي وراي مولات الاحمر. وين على بالي انا تكون حكمتها كرشه ولا؟ انا سموني دادي. واسمك دادي؟ لا زعما هي سموني داوديه، عيطولي دادي. شايف؟ عملوا مليح. واش هو الطبق تاعك المفضل؟ الطبق تاعي المفضل ساندويش دجاج ايوا ومايونيز. هادي تحب شاورما. يا سكان المملكة مولاي عاشور العاشر ربي ينقص من عمركم ويزيد في عمره، راه الحج باش يجيب عمره، ادعوا له باش يولي بخير. وقيلا راه طامع يدخل الجنة. كاع طامعين. هذا ما يسقسي حتى واحد، ما يخبر حتى واحد. تبان لك normal تا؟ Normal. مولاي يحب يربح الحسنات في السترة، وزعما انت journaliste. مولاي يا كان حاجة يا ما كانش. بن عمي يا هذا السلطان تاعهم يا ماشي السلطان تاعهم. اهضر معاهم يا بن عمي. انا هاو انا هذه الفهمه تاعك ياك غادي يخدمونا كاع بروش دروك. انا ما رانيش معاهم، انا راني في العمرة. شو صار يقنديلو برا؟ ليش هادي تاعك؟ خسر عليك وصلت لعب شعره. شكون تفضو؟